اذا خوتي اخواتاتي، السلام عليكم عاوتاني من جديد في واحد الفيديو جديد. في فولي ايميغراسيون كندا في القناه ديالنا بي وي ساكسيس. اليوم غنهضروا على واحد بروغرام خطير جدا جدا. الى اخويا انت ولا انتي عندكم واحد الفكره ديال مشروع صغيره تكون انوفونت كوميرسيال، كنعرف انا بلي كاينين الناس بزاف دابا في المغرب عندهم هاد الافكار بحال هكا، عندهم دي زيدي ديال المشاريع. بحكم انني كنت كونسيي بينيفول في انجاز المغرب لمده 4 سنوات، وشفت بزاف ديال لي جروب دي جون دي زيتيديون اللي كانوا عندهم دي زيدي فريمون انكرويابل، واستطاعوا انهم يديو بهم جوائز وداك الشيء في المغرب. دونك كنقول لك من هنا، الا بغيتي تهاجر لكندا عن طريق مشروع ديالك صغير، فكره اللي هي تكونات لك في راسك انت اولا 5 الناس ماكسيموم، يعني انت وصحابك 5 بيرسون، que ça soit 1 2 3 4 5. يعني كنتي بغيتي دير راسك بغيتي ديروا 2 الناس 3 الناس 4 الناس ولا 5 ماكسيموم ديال 5 الناس، يقدروا يتجمعوا في واحد الفكره، كيصوبوا ان بيزنس بلان وكيدخلوا في واحد لو بروغرام ديميغراسيون اللي هو بروغرام دو فيزا بور ديماراج دونتربريز. يعني كديماري اون انتربريز وكدير الطلب ديال الهجره ديالك اترافير ديك لونتربريز. المهم هو ان اللي غنشوفوا في هذا الفيديو ولا غنوريكم باغ لا سويت هو ان نطرقوا للنقاط كاملين دو ا ا زد كيفاش انك دير هذا البروغرام. هو بالاستطاعه ديال اي واحد. لي كونديسيون ما صعابش نهائيا. الشروط اللي كيطلبوا غادي نشوفوهم كاملين. 4 الشروط. اول شرط هو انك دير شركه مع دوك الناس اللي بغيتي دير. ثاني شرط هو انك تلقى واحد لورغانيزاسيون ديزيني باغ لو كندا، غنوريكم فين تلقاهم وشنو هما هاد لي زورغانيزم. ان هاد لي زورغانيزم كتصيفط لهم البيزنس بلان ديالك، وهما لا عجباتهم ليدي وابروفاو. كاينين بزاف عدد كبير، يعني الا كنتي غتصيفط لهم كلهم تقدر تكبر من لا شونس ديالك، وهما تيفينونسيو لك داك المشروع ديالك. والنقطه الثالثه اللي هي اللغه، والنقطه الرابعه اللي هي لي فون ديالك انت باش تقدر تكون. وفي الاخر غادي نوريكم نقول لكم واحد البونوس ديال انك تقدر ما تسناش كاع البروغرام، تقدر تمشي من ديبار سوفي باش تاكسبت من واحد لورغانيزاسيون ديزيني من هذوك لي زورغانيزاسيون وتمشي. دونك كيف ما قلت لكم، كيف ما وعدتكم، ديما لي بروغرام جداد ولي بروغرام اللي هما ساهلين وزوينين واللي اي واحد بسيط انه يتبعهم. كيف ما كنقول ديما انا، ليميغراسيون لكندا ماشي هي انك تجي وتخدم صافي مع واحد الشركه ولا تجيب واحد ليكسبيريونس ديالك في واحد لو دومين وتجي تخدم. كاين بزاف ديال الطرق اخرى، يعني دي كونديسيون ساهلين على الطريقه اللي هي لونطري اكسبريس ولا اللي كتطلب بزاف ديال النقاط. يسوفي غير باش تقلب وتحيد من راسك ديك القضيه ديال انك انت راه غتجي باش تخدم عند الناس. اللي كنتي بغيتي دير مشروع وعندك فكره ديال المشروع، راه تقدر ديرها وتقدر توصل ليها وتقدر تبداها هنا، وغيفينونسيوك الناس ويدعموك ويتبعوك دو ا ا زد. دونك ما نعطلكمش، ندخلوا نشوفوا تو سويت دابا في البيسي الارتيكل ديالي اللي كتبته، وكيفاش اننا نعرفوا كاع هاد النقاط ديالو، كيفاش اننا نقدروا نابليكيو. كيف ما قلت لكم ديما، ما تنساوش لايك شير وسبسكرايب، هكذا باش تقدروا تدعمونا وباش نقدروا نزيدوا لقدام. يلا السلام عليكم، تشاو سي يو ليتر. دونك خوتي خواتاتي، نو فوالا انا دابا جيت للسيت ويب ديالي. لارتيكل اللي كتبت غير اليوم راه غادي نخليه لكم في لا ديسكريبسيون تحت. هذا هو لارتيكل اللي كيهضر على comment appliquer pour le programme de visa pour démarrage d'entreprise du Canada. يعني الا بغيتي تابليكي لداك البروغرام ديال مشروع، انك عندك مشروع ديال فكره جديده انوفونت وصوبتي ليها البيزنس بلان ديالها وبغيتي تجيبيها لكندا، بغيتي ديرها هنا في كندا وليو باش تصاوبها في المغرب ولا تصاوبها في البلد ديالك، بغيتي تجي لهنا في المغرب وتدير لونتربريز وتطورها وتمشي بها بعيد. دونك كندا حلات لك هذا الباب، انك تجي تقدر بحكم ان كندا راه تقدروا تشوفوا الفيديو اللي كنت درت بان تكلاسات او بروميير رون، تكلاسات هي الاولى في 2019 اون تيرم دانفستيسمون. يعني هي اول بلد في العالم اللي كيشجع الانفستيسمون اللي الانسان انه يقدر يجي وانفيستي فيه. دونك هذه اونتر غيومي اون شوز اللي كتخلينا اننا نتشجعوا على هذا البروغرام هذا. دونك هذا البروغرام دار كيف ما قلنا اخوتي واحد الجروب دو بيرسون يكونوا دي جون عندهم مثلا اون ايدي وبغاو يطوروها
ماشي بالضروره انهم يكونوا دي جون. المهم لي جون انهم ما يفوتوش 5، يعني يقدروا يكونوا واحد ولا يكون جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه، يقدروا يديروا واحد لونتربريز. دونك نمشيو ديريكتومون لي كونديسيون اخوتي باش نوريكم لي كونديسيون. راه داير انا كلشي هنا في الارتيكل راه داير ديتاي ديال الديتاي اللي ما تلقاوش فيه، ما تمشيو تقلبوا في حتى شي بلاصه اخرى، يعني الا قريتي غير الارتيكل تلقى فيه كلشي. دونك لي كونديسيون دادميسيبيليتي عندنا افوار اون انتربريز ادميسيبل، هي اول حاجه، يعني انك تصاوب واحد لونتربريز في داك لو دومين ديال لاكتيفيتي ديال داك ليدي اللي باغي دير. هذه هي اول ايتاب كديرها. ثاني ايتاب كديرها عندك هي اوبتونير اون ليتر دابوي دون اورغانيزاسيون ديزيني. هذه هي اللي عليها العمده، اورغانيزاسيون ديزيني. كي دي اورغانيزاسيون ديزيني هذا واحد المجموعه ديال لي بحال قلنا دي اسوسياسيون اللي تيعاونوا لي جون ولا اللي تيعاونوا الناس اللي عندهم مشاريع جديده وتيفينونسيوهم وكل شيء. دونك انت شنو كدير من بعد؟ غادي نشوفوا هذوك لي زورغانيزم فين نقدروا نلقاوهم، غنوريكم كاين ان اوتر بوين فين نقدروا نلقاوهم وكيفاش نقدروا اننا نكونتاكتيوهم. دونك هذيك لورغانيزم اون فوا كيعجبهم البيزنس، انت كتصيفط لهم البيزنس بلان ديالك، اون فوا كتعجبهم ليدي كيصيفطوا لك اون ليتر دو ديزينياسيون، يعني كتولي نتايا بان هاد الناس ضامنينك باش تجي لكندا ودير داك المشروع، و ميم طون كيشدوا ديك لا ليتر وكيصيفطوها للغوفرنمون بانه راه هاد السيد هذا ولا هاد المجموعه ديال الناس راه بغيناهم يجيو وحنا ضامنينهم فينونسييرمون لا بالفلوس لا بكلشي باش يجيو يديروا هاد المشروع. داكوغ، هذه النقطه قلنا الثانيه. النقطه الثالثه اللي هو لا كونديسيون ديال لا لونغ اللي كاينه بارتو، كيف ما كنقولوا سوا دوز التيست الفرنسي ولا لونغلي. دونك لو تيست ديال لو فرونسي بالنسبه لينا حنا لي مغربان وبالنسبه للناس اللي عايشين لي فرانكوفون اون جينيرال، دونك كيف ما كتشوفوا طالبين ان نيفو 5. دونك كيف ما قلنا بالنسبه لونطري اكسبريس الناس اللي كيجيو بالخدمه كيجيو غير خدامين عندهم اكسبيريونس في بلادهم وكيجيو انهم يخدموا في لونطري اكسبريس كيطلبوا لهم 7 ان سي 7، يعني خاصك تجيب في الاكسبرسيون اورال 7، خاصك تجيب في الكومبريهنسيون دو ليكري 7، خاصك تجيب في الكومبريهنسيون دو لورال 7 والاكسبرسيون اكريت حتى هي 7. Pour moi c'est un niveau moyen. 5 c'est quelqu'un اللي فريمون عنده فرونسي ضعيفه يقدر يجيب 5، لونغلي اللي فريمون ضعيفه عنده راه غادي يجيب 5، مي فرونسي 5 راه سي ا لا بورتي. و جو بونس كلكان اللي عنده اون ايدي ديال شي مشروع ولا شي حاجه واللي قاري ليكونومي ولا هذا راه ما يمكنش ما يكونش عنده النيفو ديال 5 في الفرونسي. دونك النيفو ديال الفرونسي فريمون فابل. Le quatrième point ou le dernier هو apporter suffisamment d'argent pour vous établir. باش نتفاهموا هاد لي فون، دابا مثلا نتوما 5 الناس نفترض جمعتوا 5 الدراري عندكم اون ايدي وقاديتوا المشروع البيزنس بلان داكشي، هاد الناس بخمسه بيهم خاص كل واحد فيهم بحال مثلا الا كان باغ بيرسون كل واحد فيهم يضمن راسو بانه عنده 12960 دولار. 12960 هي تقريبا ايكيفالون ديال 8 مليون مغربيه بالنسبه للمغاربه، تقريبا ايكيفالون ديال 8000 اورو. دونك هاد 12900 راه صانا غيان افواغ مع المشروع. هاد 12900 ما كياخذوها لك ما كيديروا لك بها، هادي الا جيتي لكندا كيقول لك هذه هي القدر ديال المال اللي يقدر يعيشك بما وقفات لونتربريز، بما وقفتيها، بما بدات اوبيراسيونيل، فهمتيني؟ يعني بالضروري خصها تكون عندك. كنتي تجي كل واحد فيكم باغي يجيب مع مرته ولا شي حاجه، غادي كل واحد فيكم غيجيب 16000 دولار، فهمتي؟ ماشي غيجيبها مي غيوريها ليهم بانه راه عنده 16000 دولار. كل واحد فينا راه عرفت حنا المغاربه ولا حنا العرب حنا عندنا الثقافه ديالنا انك شي كيعاون شي اللي عنده شي حاجه راه غادي يبيعها، ولا اللي كيملك شي سياره ولا عنده شي ملك ولا شي حاجه ولا يقدر من عند العائله، واخا هما كيقول لك بانك ما خصكش تسلفها، ما خصهاش تكون سالف، خصها تكون ديالك. مي بون حنا لو بلوز امبورطون هو انه تقدر كاع ما توشيهاش هذيك ما تخسر عليها والو. يعني انت كيقول لك باش تجي تكون هنا باش تكري في الاول باش تاكل باش هذا باش، مي انا نوريك في الاخر البونوس، داك البوين اللي قلت لكم ديال البونوس في الاخر هو اللي غيخوليك باش تشوف بانك تقدر كاع ما تحتاجهاش هذيك 12000 دولار، غتوريها ليهم ككونديسيون، ولكن تقدر ما تاكل منها والو، تقدر تبقى عندك. دونك ندوزو لو بوين التالي اللي هو لي زورغانيزاسيون. هما شكون هما هاد لي زورغانيزاسيون ديزيني ديال كندا؟ دونك كاينين 3 كاتيجوري.
هما بزاف كاينين هنا في كندا راه كثار، يعني لا بوسيبيليتي ديال ان اليد ديالك الا كانت غير فيها شويه ديال الضوء، بوسيبيليتي باش ان شي واحد يثق فيها راه كبيره، لان هما كثار. دونك كاين 3 كاتيجوري. كاين الكاتيجوري الاولى هي فون دو كابيتال ريسك ديزيني. هاد لي فون دو كابيتال ريسك ها هما، هادي راه فوتو تقدروا تكليكيو عليها غتديكم ديريكتومون لو لين ديال الغوفرنمون. انت مثلا سيت جيت فينتشرز، بي سي اف فينتشرز، بي دي سي كابيتال ريسك. دابا هادو كلهم تقدر تكونتاكتيهم. غنمشيو مثلا ابليكيو بوطون دروا ونحلوها في ان نوفو اونغلي. دونك كتمشي ديريكتومون اخاي ولا اختي لو سيت دو غوفرنمون، كتشوف بين هو فون دو كابيتال ريسك ديزيني. هاد فون دو كابيتال ريسك ديزيني كيقول لك بانه هاد لو فون على قبل الدوسي ديالك، على قبل ديك لي خصو يعطيك او مينيموم واحد فيهم، واحد من هادو. شوف شحال من واحد، كلهم هادو دي زورغانيزم ديزيني بار لو كندا. دونك الا قبلك واحد فيهم خاصو يعطيك ان مينيموم بالنسبه للبروجي يفينونسي لك $200,000 فيه مينيموم. يعني تقدر على حسب داك البروجي اللي على حسب البيزنس بلان اللي عطيتي وعلى حسب سميتو لو نيفو ديال داك لو بروجي ولينوفاسيون ديال داك البروجي واش شحال خصو ديال الفلوس. بون حنا نمشيو باغ اكزومبل شي وحده او بيف مثلا غنديرو بي سي اف فينتشرز، ندخلوا لها غادي تدينا ديريكتومون لو سيت ويب. لي سيت ويب اللي هو هذا فوالا، تقدر تدخل تكونتاكتيهم. انت داير لك هنا ابلاي ناو، يعني تقدر تابليكي دابا، فهمتيني، تدخل وتعمر لي زانفورماسيون وتصيفط ليهم وتقول لهم فوالا البروجي ديالي. مي انا نصيحه ديالي اخوتي هو انني لما كنتش موجود 200% البروجي ديالي لما كانش موجود، باسكو البروجي ديالك انا كنقول لك ماشي ساهل. تقدر تكون عندك ايدي واعره، ولكن مني غادي تصاوب البروجي وتصيفطو ما غاديش يتقبل. خاصك تعرف تبيع لو بروجي ديالك. لو بروجي ديالك خاصك تعرف تبيعو، يعني خاص يكون دير اون ريشيرش، تقلب تاخذ لي زانفورماسيون. اللي ما عارفش يصاوب ان بيزنس بلان ساهل، كاينين دراري اللي زوينين قارين دايرين دي كابيني دو كونسلتين، كاينين في المغرب كاينين بارتو. غتكونتاكتي شي واحد فيهم وتقول لي عافاك ها الايدي ديالو باغي نصاوب ان بيزنس بلان ليها على حساب لو كندا، وغادي تخلص لي داك لو بيزنس بلان ديال لو سيرفيس ديالو، وغادي يدير لك لو بيزنس بلان. دونك سي تري فاسيل، سي با سورسي. دونك سينون اللي قاري شويه ليكونومي وداكشي راه غيتقاتلو يصاوب البيزنس بلان ديالو راسو، اللي ما فيها لا هذيك لا هذيك. دونك نرجعوا لو سيت ويب. كاين لي دوزيام هما لي غروب دانفستيسور بروفيدونسيال ديزيني. دونك هاد لي غروب دانفستيسور حتى هما لا ميم شوز. ها غتكليكي على لا باج غتخرجك ديريكتومون لكلهم الصفحه ديالهم كاملين. دونك vous devez obtenir un investissement minimum de 75,000، يعني خاصك يعطيوك هاد واحد فيهم ولا بليزيور منهم يعطيك مينيموم ديال $75,000 يفينونسيها لك في لو بروجي ديالك، فهمتيني. دونك كيف ما قلت لكم هنايا تقدر كل واحد مثلا واحد فيهم يعطيك $50,000، واحد يعطيك $25,000، انت كملتي $75,000. وكاين اللي غيقدر يعطيك اكثر على حسب لا غروندور ديال لو بروجي ديالك ولا طاي ديال لو بروجي. دونك لي تروازيام هما لي انكوباتور دونتربريز ديزيني. هادو كثار بزاف، كاينين بزاف، صفحه كبيره. دونك تكليكي ثاني على لاباج غتخرجك ديريكتومون في لي سيت ديال الغوفرنمون. دونك فوالا هادو هما الناس. كانت واحد السيده كنشكرها بزاف اللي خلات الكومونتير، كنشكركم على لي كومونتير ديالكم كاملين. لا قبل حيت في الفيديو اللي فاتت هضرت عليهم في كور د لا بروسيدور، كانوا بانوا لينا في لو سيت ديال الغوفرنمون، هضرت عليهم. وها هما دابا هادوك الناس لي زانفستيسور اللي يقدروا ياخذوا بعين الاعتبار البروجي ديالك ويفينونسي و اترافير داك لو بروجي تقدر تجيبيه نتايا هنا لكندا en tant que résident permanent bien sûr. دونك ندوزو لو بوين الاخر. دونك ما غاديش نقرا لكم كلشي، راه تقدروا تقراو داكشي عاد تروبوزي. بالنسبه لا دوري و لي فري لي او بروسيسوس. دونك لا دوري لي فري بعدا هما ديال $1,540 يعني كنديان، كتقام عليك لي فري $1,540 ديال لابليكاسيون ديال ريزيدونس بيرمانونت في هذا البروغرام. والتريتمون الديلي دو تريتمون كيكون بين 12 شهر و 16 شهر، يعني عام حتى العام و4 شهور. اللي كنشوف انا ما كثيراش بزاف، فريمون ما كثيراش بالنسبه لان بروغرام ليميغراسيون بحال هكا.
يعني تريتمون يعني في ظرف واجز هذا بالنسبه لكندا، الناس اللي بغاو يجيو لكندا. دونك او ميم طون غادي نوريكم دابا البونوس اللي كنت هضرت عليه في الاول. هذا هو البونوس اللي تقدر انت تجي قبل من هاد 12 شهر و 16 شهر لكندا قبل ما تخرج لك لا ريزيدونس بيرمانونت. هو انك اون فوا كتقبل من عند هاد الناس هادو، اون فوا كيصيفطوا لك ديك لا لتر صافي سي تيرميني. هذيك لا لتر كتشدها كتزيد لها شي وريقات اخرين وكتقدر تدفع ان بيرمي دو طرافاي اوفير من بلادك. كتدفع ان بيرمي دو طرافاي اوفير. شنو كدير؟ كتجي مني كتجي كتقدر انك تبدا ديجا في البروسيسوس ديال ليطابليسمون ديال لونتربريز ديالكم نتوما ولا ديالك انت بوحدك. و اون ميم طون كتقدر انك تمشي تخدم في خدمه اخرى باش تعيش انت تعيش راسك وتخلص الكرا وداكشي، او ميم طون تخدم بما خرجت لك لا ريزيدونس بيرمانونت ديالك. دونك يكون ساهل هذاك الامر بزاف. وهذيك 12000 دولار اللي شتي في الاول ما تخسر منها والو الا جيتي بيرمي طرافاي اوفر. يسوفي باش تقنع هذوك الناس الاولانيين وراك غادي تقدر تدفع البيرمي طرافاي اوفر وغادي تجي لكندا. دونك ملي كنشوفوا هذا الشيء سا فو با دير بلي هذا الشيء سا دوموند ان نيفو عالي ولا شو، راه ما كاينه لا ايدوكاسيون لا حتى شي حاجه. هنا طالبين لك النيفو لي كونديسيون راه شفتهم، لا لونغ فيها لو بروجي وفيها لانفيتا كلشي على لو بروجي. الا كانت ليدي انوفونت راه تبارك الله كاينين الدراري بزاف وكاينين لي جون تبارك الله عليهم كيطيحوا عليهم دي زيدي فريمون زوينين. الا بانت لهم عندهم ليدي ديالهم زوينه وبغاو يطوروها في البلاد ديال كندا يحاولوا انهم يتشجعوا ويديروها. دونك قبل ما نسد لا فيديو غادي بغيت نهضر على واحد لو بوين اللي هو تري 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 امبورطون، وانه كاينين الدراري صحابي كنشوفهم كاين الناس كيجيو. انا بغيت نعطي واحد النقطه للناس اللي عندهم بروجي دابا ديال الهجره يجيو لكندا. دونك اللي عنده بروجي باش يجي لكندا خاص، انا بالنسبه لي خاص قبل ما يفكر يلا فكر انه غيجي لكندا خصو يحط اش باغي يدير في هاد كندا. يعني انت باقي ما جيتيش، اغلبيه الناس كيجي ما عارف شنو باغي يدير. هذيك الخدمه اللي جابتو داك الكونطرا ولا جاي عاد باش جاي هنا وكيبدا يتخبط ويقلب ويخدم هنا، كلهم شنو كيوقع عليهم؟ كيخدموا 3 د الخدامين 4 د الخدامين في النهار، تيبقاو حياتهم كلها ما كيديروا حتى شي حاجه في حياتهم، غير خدام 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 خدام. عند بالو راه الفلوس هي اللي كدير كلشي. الفلوس راه ماشي هي كلشي، الفلوس ما هي الا وسيله، غير الماده هي وسيله باش كنقدروا نعيشوا. باش نعيشوا فرحانين اول حاجه خصنا نكونوا عارفين اشنو باغيين حنا من هذه الحياه. الفلوس غتجي بوحدها من بعد. اشنو بغيت ندير، شنو هو الميساج ديالي في هذه الحياه، نحط هدف. بغيت ندير شي دومين نيمبورت كان، بغيت ندير مشروع على الطريق ديال المشروع، بغيت نخدم في شي شركه كبيره في واحد لو بوست سبيسيفيك بغيت نوصل فيه بعيد، نرسم الطريق ديالي كيفاش غادي نجي، شنو هي القرايه اللي غادي تخصني، شنو هو اللي جيت لهنا كيفاش نقدر نمشي لهذاك الشيء. لا ماجوريتي ديال الناس اللي كيجيو بكونطرا اللي كنعرفهم انا كيشد لا ريزيدونس ديالو بيرمانونت، كيكون ضرب عامين ولا هذا هو في كندا. ملي كيشد لا ريزيدونس بيرمانونت ما كيعرف اشنو يدير، عاد بحال يلاه جا لكندا واصلا كتكون صعيب عليه الحال وكيمشي يشد في الغالب كيمشي يشد واحد الطريق اللي ماشي ديالو، في الاخر كيندم عليها وكيبقى يدور يخدم 3 الخدامين، وفي الاخر كتلقاه مني كتشوفو دوز 20 عام في كندا، ملي كتسولو كيقول لك انا ما فرحانش، كيقول لك الغربه راه ما فيها والو، فهمتي. دونك كو سوا المغرب ولا اي بلاد في العالم خاصك تحط اوبجيكتيف ديالك، اشنو باغي انت، اشنو باغي دير بعدا، هذا هو لو بلوز امبورطون. واي حاجه كتفكرتي فيها في هذا البلاد لو كيقول لك لو غيف امريكان كاين، راه كاين اخوتي. فكرتي في شي حاجه في هذا البلاد وبغيتي توصل ليها راك كتوصل ليها سانسيرمون، لان الناس موفرين لك كل شيء، بغاوك غير تخدم. يلا غير زيد عندك شي حاجه عطي، خدم ليهم الناس ديالهم هما وصافي. كاينين بزاف ديال لي فورين ورك، الناس ديال برا جاو من برا وخدامين عندهم دي كنديين بزاف فيهم مغاربه، فيهم توانسه، فيهم جزائريين، فيهم عرب، فيهم هنود، فيهم من كلتا الاجناس. جاو حتى هما تاقوا في راسهم وداروا مشاريع ديالهم ولا مشاو بعيد ولاو هما سوبيريور على الناس اللي هما كنديين زايدين خالقين هنايا وهما اللي تيجيروهم. يعني il faut jamais sous-estimer soi-même. دونك خوتي باش ما نطولش بزاف في لا فيديو ديالي كنقول لكم باش غادي تقدروا تعاونونا ديما هو الشير مع الحباب من الاخر، باش تخليو هذا الخير هذا يزيد لقدام، وداك الشيء راه نتوما اللي غادي تخليوه يزيد لقدام. شيري هذا الكونتنت اللي كيعجبك ومع اصحابك ومع احبابك الماكسيموم ديال الناس،
وسبسكرايب للقناه، ونقول لكم السلام عليكم حتى لا بروشين فوا ان شاء الله.